مذكرات العزيز، فتحتك لأحكي لك كيف بكل مرة بختفي فيها بصير كتير أشياء. بكل مرة بختفي فيها بيكون خوفي ماسكني من إنه أرخها عندك. مذكرات العزيز، إجيت تذكرني كيف بكل مرة بقرر أكون قوية لحالي، ما لقيتش فيك غير الصدف. مذكرات العزيز، قديش فيك بعد متسع لذكرياتي بين صفحاتك. مذكرات العزيز، قديش الأشياء بتتغير وعجلة الزمن بتوقفش، عشان هيك حكيلي قديش وقديش في صفحات فيك رح تفهم التغييرات الكتير. مذكرات العزيز، أو مش رح تفهم، يمكن في ذكريات موجودة بس لنكتبها ونقلب الصفحة. ذكريات فكرتها رح تتخلد، وذكريات رح تكون عابرة مثل صدفة على الشط، رح تضلها بس أبدا مش رح تصير زورة. مع هيك مذكرات العزيز حاولت أبحر فيها هاي الذكريات، جد حاولت، وعاد ما اختلفت عني أو ما فهمتش محاولاتي واختلافي، ولا شافت إيدي الممدودة تجاهها أو شو كانت حاملة أشياء حاولت تزتها وتخبيها. هي نفسها ذكرياتي أكدت لي إنها ما عرفتنيش منيح أبدا، ما آمنتش بإيماني مع إنها أكتر حدا مفروض يعرفني. مذكرات العزيز، حاولت كتير أوصل للنقطة اللي كلماتي المختلفة وجوانبي وأموري اللي ما حدا عرفها شوفها عندك، بس انكسرت رصاصة القلم مرة ومرتين وعشرة فسكتت. مذكرات العزيز، أوثق في، حاولت أبحر معك، ولما سألتني كل كتاباتك هيك فكرتك رح تغيرها، بس شكله هاي أنا وهاد أنت وهاي الصدف والزورق. الزورق، يمكن الزورق بعاصفة تاني لأنك بطلت الشط اللي بقدر أرسي عليه ذكرياتي من زمان. وقاومت أرجع للمينا، بس فكرك شطك كان مينا، خبيت كتير بس شطك ما كانش مينا من كتير زمان. مذكراتي العزيز، اقلب الصفحه.